صراحة مخيفة، وقاعد أشم ريحة بخور، في ريحة بخور، في أصوات غريبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دخلت المغارة يا ناس، سامعين الصوت؟ سامعين؟ والله أنا لحالي، ما في ولا أحد. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا، شيء مو طبيعي، لازم أطلع من. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا رب عفوك، يا رب عفوك، طلع ساحر. يا رب عفوك، يا رب عفوك، يا رب عفوك، تفو عليك، يا رب عفوك. ترى قاعد يلحقني ويحدثني بحجارة الكلب. ترى جتني إصابة، أبغى الشرطة والإسعاف تحت. الشباب اللي تستنوني، الله ينعلك. هذه نهاية مغامرات ياسر، شوفوا ايش جاه.